لا غدري خلاص لا غير بس طيار بس ها دي بس طيار السلام عليكم مبارك السلام عليكم السلام عليكم زيت يا لك ya lagi kita tuh kan السلام عليكم سيدنا سافر مبارك ليه تراويح روسة خطية
वालेकुम خير كارثة تسلم راجع داسي داسي ورقنا راجع داسي شو يصير مبارك فيك السلام عليكم السلام عليكم.
जी पूर्ण बशीरों से योगदान किसान जी मोहम्मद की शरकत todos sabemos que tomar la شو ما يجي خبرش Desde para sério, sério, eu acho que
لازم النمبر ورقة يوم زلق مشاريك السلام عليكم. Assalamualaikum.